مسا الخير راك فلا خوانت عالسلامة خوانت. اكيد سوالي نتاكا اد نخدم ساقي الميلفيس لا باتي فوتي تخماكن اسقلين اد زويره كلاك خيم باتيسيير ذاكيني يقيفين خماغ ليترا ويفكير. فلاك خيم باتيسيير تاعنا نحتاجو ليترا تاع الحليب، زوج حبات بيض كومبلي. ذاك يقشين نخمم ارني غاس سنة تملالين كومبلي. فينك بغانا تخدم حشا الجون اتخم حشا الجون، فينك بغانا تخم 4 تملالين كومبلي اتخم 4، فينك بغانا تخم 4 لي جون كان اتخم 4 لي جون كان. نكي جي بريفير نخمم 7 تملالين كومبلي اكنيا اخت صغيره البروني ديك شنو في جدار يقيم كان جي بريفير نخمم 7 كومبلي. ذاكيني خم الي ترانو يفكير خمر 200 غرام le sucre, 200 grammes le sucre. ذاكي لا مايزينا خمر 100 غرام لا مايزينا. سيك لتر يفكير 200 غرام لو سكر 100 غرام لا مايزينا سنة تملالين كومبلي. فينيك بغا تخم ازقن لتر يفكير 7 تملالين قيمة سناف. ما بغا تخمض يوث خم يوث ما إلا ازقن لتر يفكير اتفرق لي زانغيديون مرة تسمى ديفيرس 50 غرام لا مايزينا 100 غرام من السكر. ذاكيني اروي خنت اكن دا صماض ومن بعد شارغي الغاز خلطه في ميك جوست يقال ذا زاين سنسغاس خمغاس 2 كويير في مقرانين لا مارغارين ارني غاس لا روم لا فاني فوالا. نكي لا روم تشجعت حاشا ما يقول ذا زاين سنسغاس اكنا الخما لا روم ندقلاو اكنا خير ميم السيترون كيف حاشا ما قلت زاين تاس سنساو بعض خما السيترون ندقلاو ارني غاس 2 كويير ا سوب لا مارغارين. وراكا كاع خما بابي سوليفان اكني وخدم راه قشروف نيسو فلا وثجا اذ يسمير اثجا كوتي اذ يسمير ما الا ثو يسمت عاود متاس امضيق نايض يسمر تثرو مضيق نايض خمتاس بابي سوليفان اذ يسمير سلاقليس. ذاكيني لا بات سويتي ندقلاو في قشيشين دماغ دزقن مثلا ماركيم تزقلين فضيعت اون دو سيك دماغ ديون كان اكني تعلمت لا ميلفي ماشي الحاجه يزمر تجمع اطاس سما العلاش شويه كنت تجديد ومن بعد جي بريفيري الدماغ ازقن كان اسخما ازقن كان اكني توش تجديد ذاين ازقن ناضين اثقيرات خو كونجيلاتور اهي تخمر الحاجه النظام. لا بات فيتي ندقلاو مسلا كيف يولي متكا ازال نسنيوا ندقلاو اكزاكت ومن بعد مغدا تراح دورات كسفلا سرسرت الزاخل. لا بات فيتي تاعي كيما على بالكم في الفيديو اللي فات قطعت لا بات فيتي تاع رطل قطعتها اون دو. هنا رفدت غير نص كيما على بالكم الميلفوي ماشي حاجه اللي نقدروا نخبوها على بها. حبيت ندير غير شويه رفدت غير نص. هنا رفدت لا فورشيت تاعي وراني نبيكي فيها بارتو ذاكيا في قشيشين جوست دماض لا باتي وخمات كسني وين داكلا ودماض لا فورشيت بيكيات مارا بارتو اكني وتشوف فيها داخل الفور. فينيك بغانا نستنو بابي كويسون سوفلا استنو بابي كويسون استنو الحاجه تزايد اكني وتشوف فيها داخل الفور. ذاكينيا روح لا فيديو الجايه. المهم لا كريم باتيسيان داكلا غيرت داخل وبيترا عاوده غرويرت. ذاكيني لا بات فيتي داكلا ثقوا بأدمغ الموس 18 الكوباسي اسكسر يرانيا خاطر ما دوك وتساس الشبح كيرانيا سيكيلاق ادي اسطاير مره اكن ديفين فويتاج نيز داخل ودفين قاعد. هنا لا بات تاعي راهي طابت راهي مورقه الله بيان سور نرفد الموس تاع المنشا الموس تاع الخبز
ونقطع كامل الحواشي باش هذاك الفويطاج يبان وتخرج شابه كيما راكو تشوفوا. ما عاتقش شي ضرايديوث نديقا تواس وليمتت. سي لا 4 فوا عدا تخمر الميلفوي تاقيتي 4 مرات. المهم وليمت فوالا ثورة تيزما اون تاروا دو بريفيرونس دمت مسطره اتقيسن كتفق اكزاكت كي خماغ ابيبري كان شغل توانيو كان ومن بعد طيرت ميث دو بريفيرونس دمت مسطره اتقيسمت اكزاكت واتيزممت لكينيا تخماغ الكلاصاج نيا ديالنا كنسوفلا راكم بديت تفكر لا غوسيت لا بلو سامبل سكر غلاس دو يفكي دايا نا سكر غلاس دو كويا كوامان كيخمم غير يفكي الديبو ومن بعد تسيد شويه رقيقه راجد. فانا عندي غنخم لا كريم باتيسير ندقلنا قال ديبو نورمال تدمت جوست يوث لا فاي اتخممت لا كريم ديال سوفلا يمكن يخمر شويه حاول غا شويه كنا داسا كاكيني نخدم بيان سور لا كريم باتيسير دايره وستيلات حمار علمت تيلي تصمات اكني غتطفي مانيس لا بات في كي دار اتيلي صمدت ماشي حمار سينو لا كريم باتيسير ما صار سفلا اتفسيع ومن بعد تطفى راك ما تفتي كرا تغلي ومن بعد صافا با كنيا داك في قشيشين طبقه ياكي ثلاثه دو بريفيرونس اترس كونتر اترس ماشي راس الجهه ني عندي كوا كنسوفلا اترس القاع سما د القاع ني ادياسن يمساون ايوا شو راكنا ما ساسمت الكلاصاج سوفلا ادياس ليس خاطر القاع ني قلان ليس وين قلا كنسوفلا اسعاش طحت الشلفطينه كا دو بريفيرونس اسقلب تتنكينيا تروحيه ذاين اتنمت الكلاصاج ديلا الى قد يسكع ذا الزوران البلاد. حبيت نقول هذيك الطبقه الاخيره تاع لاباط فويتي نقلبها ونديرها على ما شغل ندير هذاك بالتحت نديرو من الفوق باش كي ندير الكلاصاج تاعي يجيني ليس. لا ثيق شي دمرت فيه هنا نسيليكونا ذا شوس تاع قوم ما كويد سوفا ضرايا كان قيوث لا تحت عاود قلار غوص دو بريفيرونس تزمت شويه ثروي مره لا ميلفوين داكلاو دو بريفيرونس دنت بابي كويسون اتدورمت الشغل لو كورني الكاوكاوني نزيه اتدورمت تكنيا اتسميرمت الشوكولا ندير كنت الزاخل طلبت شي دي ضران تويت لا ميلفوين داكلاو مشي ثقل الشوكولا اللي مره ترقيد يفزعي مره زمرا يعني غتكسر كلش عاود كلش سودا ميني غاس سي با لا بين نورمال يعني غير وكي يوسلا ما نش ميلفوي ما فكاد ميلفوي وبعني عسايا في حلا عاوزه ياخو ابي اكرم ما سي اطاس إلا كنتي طح لو شوكولا شويه خبطاس ياه لا قلا أكيد ماشي جولي إلاق خجولي إلاق ما خاطر زين ثواني عاد نعاود امضيق صح كان في قشيشين هاي تفاض شبح فقد الطاب ولا هارتي خشان فقد خيرتي ديال الفيع سوا شحال 1000 فوا لاقيت كان يكون تيتزداخل مشي ثموك جيمغي بيان كو ثلبتي داك في دفكات تعرضت في دفقد العاليت نعم تيتي لا 4 فوا تخمم 1000 فوا جامي تضرايا هكا قديكا كم تاكينيا شوكولا ما يروي سفلا مي تفقد العاليت صح كان ام الصيفه سم المهم تزداخله كيف فقط تري بيان لا باتني العالي تريوسي لا كريم ني كيف الكلاصاج ني دان بيان جوست شوكولانيه
ان شاء الله كنتي عاوزة ما تتجرب متت اتفرض العالي تخير تاقي ندقلاو لقد تخشين لا فيديو تفوك اكون تديني صحتي متقدمت سفرج اما دقيني باي باي على فيديو نايونين ان شاء الله.